sixièmement, l'équation de trajectoire معادلة المسار. شنو هي معادلة المسار؟ سي سامبل. l'équation de trajectoire هي كتابة y en fonction de x. هذا هو المعنى ديال معادلة المسار، هي كتابة y en fonction de x. حنا شنو لقينا؟ عندنا ان x هي v0 كوسينوس ديال الفا فوا t و y هي موان 1 دومي g t au carré plus v0 سينوس الفا فوا t. اذا باش نلقى معادلة المسار خصنا نخرجوا من المعادلة رقم واحد نخرجوا الزمن t. دونك الزمن t شحال كيساوي؟ هو x على v0 كوسينوس ديال الفا، ونعوض on remplace في dans l'équation y بدلالة زين. اوكي، المعادلة التالية إذا شنو غادي تولي y هي ناقص واحد على جوج جي تي أو كاري يعني إكس أو كاري على في زيرو أو كاري كوسينوس أو كاري ديال ألفا بلوس في زيرو سينوس ديال ألفا فوا تي و تي هي إكس على في زيرو كوسينوس ديال ألفا. إذا y غادي تولي ناقص جي على جوج في زيرو أو كاري كوسينوس أو كاري ديال ألفا إكس أو كاري فوالا هي زائد V0 مع V0 vont être simplifiés. sin alpha على cos alpha هو tangente ديال alpha و x هاي. وهذه ايكواسيون ديال بولينوم، دونك حتى هي غادي يكون عندها الشكل ديال شلجم. داكشي علاش البروجيكتيل ملي كنلوحو y en fonction de x، ملي كنرسلو ديك البروجيكتيل بواحد لا فيتيس كدير هاد الموفمون هادي بروجيكتيل. هادي كتسمى ليكواسيون دو تراجيكتوار. بيان سور حنا نخدمو بلو كا سامبل، يعني البروجيكتيل اللي كتخرج من لوريجين ديال الغوبير. دونك راه كتكتب على لا فورم دوزيام اوردر، يعني سي اون بارابول موفمون اي بارابوليك. دونك لا ريمارك كنزيد هنا دونك لو موفمون اي بارابوليك ومنه الحركة شلجم. هادي سيزيام. فوالا حنا ديجا كنعرفوا انه كل موفمون بارابوليك او لا بروجيكتيل كاركتيريزي بار سكون ابيل لو سومي. اي حركه ديال قذيفه غنرسمو هنا الشكل غنحتاجوه. دونك بار اكزومبل هنا لا فارياسيون ديال y en fonction de x. فوالا هي هادي لا فارياسيون ديال y en fonction de x. خدينا واحد البروجيكتيل ولحناها بواحد لا فيتيس انيسيال في زيرو. دونك هذيك البروجيكتيل غادي دير هاد الموفمون هادي وغادي طيح في هاد البوين هذا. دونك هاد البروجيكتيل كتميز بجوج النقاط اساسيين مهمين بزاف. الاولى داك النقطه اللي كطيح فيها البروجيكتيل كتسمى لا بورتي، المدى كنرمز لها بي. والقمه منين كدوز البروجيكتيل كنسميوها سومي. لو سومي كنرمز لها باس، وكاين اللي كيسميها لا فليش وكيرمز لها باف. بحال كيسميها اس ولا اف، سي لا ميم شوز. اجي نشوفوا دابا حنايا شنو درنا في الترقيم. سيزيامون دونك سيبتيامون دونك لو سومي او لا سكون ابيل لا فليش، القمة او لا قمة المسار. اذا كيستيون كتحط بزاف في ليكزامان ناسيونال هي كيفاش كنقدروا نعرفوا الاحداثيات ديال قمة المسار. فكرة سهلة. دونك لاحظوا معايا، الا خدينا هاد القمة اس ودرنا الاسقاط ديالها على المحور او اكس غتعطينا اكس اس، ولا درنا الاسقاط على او اي كتعطينا اي اس. وحنا ديجا كنعرفوا لي كوردوني اكس و اي. اكس راه هي في زيرو كوسينوس ديال الفا فوا تي، و اي موان 1 دومي جي تي او كاري بلس في زيرو سينوس ديال الفا فوا تي. اذا الا بغينا الاحداثيات اكس اس خصنا نكونوا كنعرفوا تي اس. الا بغينا اي اس خصنا نكونوا كنعرفوا تي اس. وشنو هي تي اس؟ هي لانستون d'arriver au sommet.
تي اس لحظة وصول الجسم يعني القذيفة إلى القمة. كيفاش غادي نحددو هاد تي اس؟ الفكرة سهلة، كنعتمدو على لا فيتيس. شمن فيتيس؟ الفيتيس سويفون إيغريك. علاش؟ حيت كنعرفو أن لا فيتيس سويفون إكس لا علاقة لها بالزمن، هي في زيرو كوسينوس ديال ألفا، داكشي اللي لقينا قبيل. بينما في إيغريك هي موان جي تي بلس في زيرو سينوس ألفا اللي كنا لقينا. إذا إلا بغينا نخرجو الزمن تي، العلاقة الأولى لا علاقة لها بالزمن، دونك ما هياش حل. إذا كنخدمو بالعلاقة الثانية، بمعنى أن البروجيكتيل ملي غتوصل للقمة اس غادي تكون تي هي تي اس، و في إيغريك هي في إيغريك اس. غادي يبقى لينا في إيغريك اس. كيفاش غادي نحدوها؟ يكفي أننا نمثلو متجهات السرعة، في النقطة اس. متجهات السرعة مثلها بالأخضر. حنا كنعرفو في الفيزيك أن السرعة مماسية للمسار. إذا باش نمثلو لا فيتيس إلي توجور طونجونسييل à chaque point. بالنسبة للبوان اس إذا طونجونسييل يعني غادي يكون شي حاجة بحال هكا. هذا هو في لا فيتيس. اوكي. إذا باش نعرفو في إيغريك خصنا نديرو الإسقاط ديال في على أو إيغريك، لأن شنو المعنى ديال في إيغريك؟ هو الإحداثي، يعني هو الإسقاط ديال في على أو إيغريك. سا سو فوا أن في كيفاش دايرة مع أو إيغريك؟ بيربونديكولير. هذا يعني أن في إيغريك في المستوى اس شحال كيساوي؟ زيرو. هاد النقطة مهمة بزاف. إذا في إيغريك اس كتساوي زيرو. في إيغريك اس كتساوي زيرو. شنو غتبقى لينا؟ موان جي تي اس بلس في زيرو سينوس ديال ألفا. من هنا بإمكاننا نخرجو تي اس. إذا تي اس هي في زيرو سينوس ديال ألفا مقسومة على جي. وها حنا لقينا تي اس. شنو هي تي اس؟ هي لحظة الوصول إلى القمة اس. نقدروا نعطيوها في كيستيون ابار لي زيكزارسيس يقول لك حدد لحظة الوصول إلى القمة اس. دونك هادي هي لا تكنيك. كنعتمدو على في إيغريك حيت هي اللي كتنعدم. علاش كتنعدم؟ حيت في عمودية على أو إيغريك. غادي يبقى لينا دابا إذا باش نلقاو إكس اس نعوضو، وباش نلقاو إيغريك اس نعوضو. أوكي. نشوفو باج واحدة أخرى. إذا إكس اس هي في زيرو كوسينوس ديال ألفا فوا تي اس. يعني أن إكس اس غتولي هي في زيرو كوسينوس ديال ألفا ونعوضو تي اس. تي اس شحال لقينا؟ في زيرو سين ألفا على جي. في زيرو سينوس ديال ألفا على جي. إذا هادي غادي تولي هي في زيرو فوا في زيرو هي في زيرو أو كاري سينوس ديال ألفا مضروبة في الكوسينوس ديال ألفا على جي. إلا خلينا العلاقة بحال هكا مزيان. غير هو نزيدو شوية نديفلوبيوها ماتيماتيكمون. كنعرفو أن السينوس دو ألفا فوا الكوسينوس دو ألفا هو بالضبط سينوس ديال دوز ألفا سور دو. يعني نقدر هاد السينوس ديال ألفا نضربها في الكوسينوس ديال ألفا نحيدها ونعوضها بسينوس ديال دوز ألفا سور دو. اي فينالمون إكس اس غادي تولي هي في زيرو أو كاري سينوس ديال دوز ألفا سور دو جي. وهذه هي لا ريبونس ديالنا فينال. اجي نشوفو دابا ليكسبرسيون اللي غادي تجينا من بعد ديال ايغريك اس. بغينا نعرف لان لوبجيكتيف ديالنا سي لا ديتيرميناسيون دي كوردوني اكس اس اي ايغريك اس. دونك باش نحددو ايغريك اس pour déterminer YS, نفس لا تكنيك. ديجا عندنا YS هي moins 1 demi GTS au carré plus V0 sinus ديال ألفا فوا TS. إذا غادي تولي ليكسبرسيون ديالنا YS هي moins 1 demi GTS au carré. هاد TS لقيناها V0 sin ألفا على G. دونك غتولي هي V0 au carré sinus carré د ألفا على G au carré plus V0 sinus alpha fois V0 sinus alpha à la G. Voilà, donc on va simplifier ici G مع G. وغادي تبقى لنا l'expression هي YS كتساوي moins V0 au carré sinus au carré de alpha sur 2G plus هنا V0 fois V0 هي V0 au carré sin alpha fois sin alpha هي sinus au carré de alpha على G. هنا نوحدو المقامات اي فينالمون غادي نلقاو الريزلطا ديالنا YS هي V0 au carré sinus au carré ديال ألفا على 2G. وهذه هي الاكسبرسيون ديالنا YS. دونك كنتمنى ان هاد الامور تكون مفهومه، ما كاين حتى شي مشكل هنا.
حتى لهنا راه حددنا لي كوردوني ديال XS et YS. Maintenant, on va voir le point suivant اللي هو la portée. نمشيو نقلبوا على لي كوردوني دو la portée. ولكن قبل نقدروا نزيدوا واحد لا remarque très importante هو امتاش نقدروا نلقاو لا فالور ماكسيمال ديال السومي، امتاش غادي يكون اكبر علو ممكن. غنزيد هنايا remarque امتاش غادي يكون عندنا اكبر علو ممكن، يعني YS est maximal. امتاش غادي تكون عندنا YS est maximal. دونك باش تكون YS est maximal حنا كنعرفوا ان السينوس ديال الفا محصور ما بين 1 وناقص 1. اذا الا كان السينوس ديال الفا ماكسيمال، يعني ياخذ لا فالور 1. اذا YS لا فالور ماكسيمال ديالها pour quel angle. دونك YS غادي تكون ماكس الا كانت هي V0 au carré sur 2G. يعني ملي غادي يكون سينوس او كاري ديال الفا كيساوي 1، يعني ملي غادي يكون سينوس ديال الفا كيساوي 1. دخلت لاغاسين هنا وهنا. امتى السينوس ديال الفا كيساوي 1؟ الا كانت الفا هي بي سور 2. اذا لونغل بور افوار لا هوتور ماكسيمال او لا سومي البلو هو هي الفا تكون كتساوي بي سور 2. الا بغينا نحصلوا على اكبر او لا ابعد نقطه ديال الارتفاع ديال القمه هو الا خدينا ديك القذيفه ولحناها بزاويه ديال بي سور 2، يعني ما لحناهاش لقدام، حناها فوق منا، انا غادي يطلع الماكسيموم وغادي تنزل. داكشي سميتها YS max. فوالا اون باس دونك للبوين سويفون اللي هو لا بورتي. نشوفوا الترقيم، درنا 7 8 النوسيون ديال لا بورتي. المدى دونك المدى كيف قلنا هو ديك النقطه اللي غطيح فيها البروجيكتيل. ندير واحد الرسم بسيط هنايا. دونك توجور y en fonction de x، y en fonction de x. فوالا شدينا ديك البروجيكتيل ولحناها بواحد الزاويه v0. اذا البروجيكتيل كدير هذا الموفمون كطيح في هذه النقطه هذه. هذه النقطه هي اللي سميناها لا بورتي بي. شنو لا ديفينيسيون ديال لا بورتي؟ هي la distance entre la position du centre d'inertie du projectile à l'instant de lancement et la position P du point G lors de la chute du projectile tel que P appartient à l'axe horizontal qui passe par G0. هو ملي كناخذوا واحد القذيفه وكنلوحوها من واحد النقطه بدئيه، وملي كتعاود ديك القذيفه تمر من المحور او اكس، المستوى اللي كيمثل المحور او اكس. الا كنا كنمثلوا الارض يعني النقطه اللي غطيح فيها فوق سطح الارض. غادي يبقى لينا دابا كيفاش غادي نحددوا هذيك لابورتي. لابورتي هي او بي. اوكي انا نديرها هنا. لابورتي هي لا ديستانس او بي. سي لا ديستانس او بي qui sépare le point de lancement du projectile et le point de sa tombée. Sur OX. المدى والمسافة AP الفاصلة بين نقطة قذف الجسم ونقطة سقوط على المحور OX. هذا تعريف بسيط ديال المسافة O. دونك غادي نشوفوا هاد بي هادي شنو هما لي كوردوني ديالها. شوفوا هاد بي هادي شنو هما لي كوردوني ديالها. دونك الا بغينا دونك بي او بي لي كوردوني ديالها هما اكس بي و y بي. اول ملاحظه شحال كتساوي y بي في لو كا ديالنا سي 0. y بي سي 0. غادي تبقى لينا غير x بي. كيفاش غادي نحددوها؟ كيفاش غادي نحددو x بي؟ دونك نقدروا نخدموا بليكواسيون دو تراجيكتوار. ليكواسيون دو تراجيكتوار معادله المسار باعتماد
معادلة المسار. اش كتقول لنا معادلة المسار؟ y هي فوالا راه كنا لقيناها هنايا. فوالا دونك هي ناقص جي على 2 في 0 او كاري كوس كاري د الفا كيس كاري بلس اكس طونجون ديال الفا. فوالا دونك هي ناقص جي على 2 في 0 كاري كوس كاري دو الفا فوا اكس او كاري بلس طونجونت ديال الفا فوا اكس. اذا ملي غادي تكون اكس هي ملي غطيح البروجيكتيل في البوان بي غادي تكون اكس هي اكس بي و ايغريك هي ايغريك بي. وشحال كتساوي ايغريك بي؟ زيرو. اذا تولي عندنا معادله من الدرجه الثانيه ولا نقدروا نحلوها فاسيلمون ما صعيباش. نجيبوا كلشي لواحد الكوتي. دونك كتولي عندنا هي جي غنجيبوا هاد ليكسبرسيون هادي لهاد الكوتي غتولي بوزيتيف جي لا 2 في 0 كاري كوس كاري ديال الفا فوا اكس بي او كاري كتساوي طونجونت ديال الفا فوا اكس بي. بيان سور اكس بي مع اكس بي غتختزل وما نساوش ان هاد طونجونت ديال الفا طونجونت ديال الفا هي نفسها سينوس ديال الفا على الكوسينوس ديال الفا. سكيفي غادي يوقع واحد الاختزال هنا كوس الفا مع واحد كوس الفا. حنا كنقلبوا على بيان سور على اكس بي. اذا من هنا كنستنتجوا ان اكس بي هي السينوس ديال الفا غادي تطلع هذيك جوج في 0 او كاري مع كوس الفا واحده اخرى وكلشي مقسوم على جي. وسين الفا كوس الفا هي السينوس ديال 2 الفا على جوج. اذا شنو غادي تولي عندنا اكس بي نخدموا نفس العلاقه اللي هي جو ريبرون سين الفا كوس الفا هي السينوس ديال 2 الفا على جوج. اذا كيفاش غادي تولي ليكسبرسيون ديالنا فينال؟ اكس بي غتولي هي جوج في 0 كاري سين الفا سينوس 2 الفا سور 2 جي. سكيفي تختزل 2 مع 2 يعني هي في 0 او كاري سينوس 2 الفا سور جي. كنتمنى ان الامور تكون مفهومه حتى لهنا. On va rajouter autre point. Donc maintenant, si on cherche à atteindre la portée la plus loin, la plus grande, il est vraiment نقلبوا على أبعد مدى ممكن. أبعد مدى ممكن نديرها sous forme de remarque. déjà لقينا أن XP هي V0 au carré sinus ديال 2 alpha sur G. bien sûr باش نحصلوا على أبعد مدى ممكن خاص تكون XP maximal. باش تكون XP maximal هي V0 au carré sur G خاص يكون سينوس ديال 2 alpha كيساوي 1. فوالا يكون سينوس ديال 2 الفا كيساوي 1. دونك اكس بي ماكسيمال غادي تكون هي هذه سينوس ديال 2 الفا كيساوي 1. يعني هادشي هذه هي الزاويه دابا يعني ان الزاويه 2 الفا كتساوي بي سور 2 بون تساوي بي سور 2. هادشي كيعني انه الفا كتساوي بي سور 4. اذا باش نحصلوا على ابعد مدى ممكن خاص تكون الزاويه ديال القطف لونغل دو فول كيتسمى لونغل دو فول خاصها تكون بي سور 4 يعني 45 دوغري. حتى لهنا كنكونوا سالينا لي كاركتيرستيك والنقط الاساسيه في الباراغراف. غادي نزيد توجور في هذا البوين ديال لي رومارك غادي نزيد واحد الملاحظه واحده اخرى رومارك واحده اخرى. دونك غادي نشوفوا بالنسبه لشاك اونغل شكون لا فالور اللي كتبدل. دونك نديروا واحد الطابلو pour une valeur constante de la vitesse initiale. Au cas où, premier cas, إلا كنا كنتكلموا على la vitesse initiale constante ما كتبدلش ونبقاو نبدلو غير الزاوية ونشوفو شنو غتعطينا. La variation ديال y en fonction de x. دونك إلا غيرنا الزاوية إنتاش غادي نحصلو على أبعد مدى. إلا كانت الزاوية كتشكل لينا ألفا 45 دوغري غادي نحصلوا على ابعد مدى اللي هو هاد النقطه هادي بي. دونك هنا الفا كتساوي 45 دوغري بالنسبه لهاد لوكا هادي. الا لحنا داك البروجيكتيل بواحد الزاويه اللي قل باغ اكزومبل 60 دوغري 60 دوغري ولا يعني زاويه اللي كبر من الفا 60 دوغري. دونك اش كيوقع لونغل كتجي دير بحال هاد الشكل هذا وكطيح في بورتي قل. ولكن بما اننا كبرنا الزاويه دونك لومبليتود كتزاد
الى حنا القذيفه باغ اكزومبل ب 75 دوغري زدنا كبرنا الزاويه دونك غدير بحال هاد الموفمون هادي غادي طيح غير هنايا. هادي بالخضر الفا باغ اكزومبل 70 دوغري وهادي بالازرق الفا باغ اكزومبل الا كانت هي 60 دوغري. دونك كل ما كبرنا الزاويه كل ما لابورتي كتقرب. يعني ما ساشون كو لا فيتيس اي لا ميم ما غيرناش لا فيتيس. اجي نشوفو الدوزيام كا. دوزيام كا شنو كنا نستنتجو من هاد الملاحظه الاولى ان لا فيتيس نو ديبون با دو لا بورتي. لا بورتي تقدر تكون كتغير واخا تكون في زيرو كونستانت. دونك لا بورتي كروا lorsque alpha croît entre 0 et 45. Par contre, la portée décroît lorsque alpha croît entre 45 et 80. إلا كانت alpha كبر من 45 دوغري XP كتصغر. XP هي هي XP. هي XP. XP كتصغر. وإلا كانت alpha صغر من 45 دوغري XP كتزاد. XP كتزاد. اوكي ولكن الماكسيموم ديالها هو 45 دوغري هو كيوصل لفالور ماكسيمال. غادي نشوفو دابا الدوزيام كا بوغ اون فالور كونستانت دو لونغل دو تير الفا. دابا الا شدينا الفا وهي اللي اعتبرناها كونستانت صافي غنفيكسي الفا وغادي نبقى نغير في لا فيتيس. اذا لالور كيفاش غادي يولي لا فارياسيون دو y en fonction دو x. اذا عندنا نفس لونغل دونفول نفس زاويه القذف هي هذه الفا. دونك كل ما زدنا لا فيتيس دونك هنا بالنسبه للفيتيس واحد هنا بالنسبه للفيتيس جوج هنا بالنسبه لا فيتيس ثلاثة. دونك كنلاحظوا على انه كل ما زدنا لا فيتيس كل ما الاكس بي كتزاد لا بورتي و لا ميم شوز حتى بالنسبه للامبليتود يعني y. دونك غندير هنا كوم ريمارك اكس بي كتزاد اي y كتزاد lorsque la vitesse initiale augmente. Voilà. هادو les derniers remarques اللي ممكن نحتاجوهم في les exercices. Merci pour votre attention. حتى لهنا كنكونوا سالينا البروجيكتيل dans un champ de pesanteur. La séance prochaine غادي تكون بالنسبة للبروجيكتيل dans un champ de magnétique. Et au revoir. Merci pour votre attention.